يا أختي نبدأ بلا مقدمة، تبغي الملك تاعك، تبغي المغرب يا أختي، هذا افتخار، هذا فخر ليكم. ها صافي بليزير، تبغي بلادك وتبغي الملك تاعك، راكم طايحين علينا تعايروا فينا، حنا دينا لكم دراهمكم ولا دينا لكم رزقكم شكاين، والله ماكم وجوه المغاربة الحقانيين. وهذا رافد بانان ويقول عنا البانان في الجزائر، لا حنا نطلبوا البانان في الجزائر، الله ينعلكم اخم، والله ما تلحقوا شعرة من المغاربة الحقانيين. المغاربة الحقانيين خوتنا، انت دوك نرسلوا لك الشابيلو يتكاكا بيك، علو الشيطان مالكم، والله لا كترتوا على ما وصاكم. الحية راهي سياسة في سياسة، انتوما اش دخلكم، اش دخلكم الشعب يقعد شعب، هادي جا حنايا ما عندناش هادي في بلادنا، حنا عندنا راجل يقعد راجل، شو شعلنا حنا في بلادنا، انعلو الشيطان، عندنا جنود، عندنا عباقرة، عندنا طباء، عندنا كلش، الحمد لله يا ربي، الله يخلينا بلادنا بخير على خير، والله يخلي المغرب بخير وعلى خير، عفونا وصاي، انعلو الشيطان تعايروا فينا بالبطاطا والبانان، راكم صغار، راكم دراري، ماكم. وقت لحقناها وليتو ترفدو الشكاير تاع البطاطا، دوك نحط لكم فيديو والله شيرات وحده رفد، ما يعيطوا لها العياشه ولا ما على باليش مالها، الله يهديها. هذا ما نقولها بطاطا، قالت لك مود مود ان ف ان موغوك، ما تعرفش تسميها، حي عليا ننتبه بالقرديش. هاوي ناو جاي الفيديو، انا جي ها 5 كيلو ديال البطاطا، هاهي خلي عادك 5 كيلو، حنا نشرب 20 كيلو. ومود ان ماروك، مود ان ماروك وصل حتى لفرنسا. شتي عقدتكم ها؟ ما عندها حتى عقدنا، حنايا موالفين بال 20 كيلو 50 كيلو مال امك. 5 كيلو رفدت هاد قديتي جائزة نوبل، مالكي يا اختي مالكي، استغلوا بغيت نعطيكم نصيحة. ملي تاكل بطاطا نعطيك واحد النصيحه، اش تاكل من وراها الديفو تاعكم راه بانان وبطاطا، ما فهمتش علاه العيشه غير بانان وبطاطا. البنان ماكش مغربيه، ماكا مغاربه والحمد لله، مغربي حر ما ديرش هكا، السوق ديالنا المغربيه واصله لاوروبا والافريقيا الحمد لله. ها المغاربه خوتنا، خاوتنا اللي خاوه خاوه هما هما عايشين المعاناه، اما نتوما بادين السرابيت خاطينا، حنا المغاربة خوتنا محمد السادس نقعدو خاوة حتى نموتو، حاجة سياسة سياسة إلا عنده شي حاجة في قلبه وهاد ولاده يعتقم في سبيل الله ومن عند الله يرضيه. هيا العياشة ارسلي لهم 5 كيلو البطاطا، مود إن موغوك، ارسلي لهم البنان تاني ياكلوهم وراهم. الجي أنا في 560 واحد، 560 واحد، الله يكون في عونكم خوتنا المغاربة، ربي معاكم إن شاء الله، وحنا خاوة خاوة والجزائر تبقى مع مروك خوات خوات. ولاو خايفين من الجوع، تيطلبوا من محمد السادس لعل وعسى يعتقهم يشوف من حاله.